الإخوة الكرام، السلام عليكم. بسم الله والصلاة والسلام على سيدي رسول الله، اللهم بارك. في هذا الفيديو ان شاء الله غادي نشوفوا الاخوان البياسات اللي تباعوا، ونشوفوا ان شاء الله شي بياسات للبيع وندردشوا شي شويه. المهم الاخوان، هذه الكوبله ديال الرافينو راه مشات، الله يدخلها على مولاها بالخير. ها هو الذكر، بسم الله ما شاء الله تبارك الرحمن. وها الانثى، الانثى راه باقي صغيرة وضربها البرد، شدها الرواح. ما عندنا ما نديرو، الرواح ما يمكنش تتحكم فيه. المهم ديك الساعة مولاهم بغى يخليها حتى تبرا، مرحبا. بغى نصيفط ليه معاها الدواء، مرحبا. بغى يديها ويعرف هو شنو يدير، راه ما كاينش المشكل. المهم الاخوان، راه دا هاد الكوبله ديال رافينو تبارك الله ما شاء الله، وخدا واحد الكوبله ديال الكناريوس. غنحطوا الكوبله ديال الكناريوس تولعوا فيها. المهم نخليوكم تشوفوا هاد الكوبله، اللهم بارك. انتم الاخوان، وانت راه باقا غير صغيرة تبارك الله ما شاء الله، انت في المستوى، حتى هي راه نفس الدم بحالو، منيقير حبه، لون ابيض، الله يدخلها عليه بالخير. نشوفوا الكوبله ديال الكناريوس اللي خدا، والكوبله ديال الكناريوس اللي خداها الاخوان راه خدا تبارك الله هاد الذكير الجميل ديالي، هذا راه ذكر من الانتاج ديالي، وخدا معاه هاد الانثى الكحيحله الزوينة تبارك الله، الله يدخلهم عليه بالخير. النقطة الاخوان اللي بغيت ندردش فيها هو يعني واحد المسالة ديال بنادم كيشري من عندك وكيعطيك الكلمة وكيتراجع فيها بشتى الاساليب. يعني راه كاين اللي تيعلمك تيقول لك صافي ما بقيتش بغيت وهذيك بعدا راه مقبولة، وكاين الاخوان وصلت لدرجة ان بنادم قال لي انا دابا خارج نصيفط لك دابا في ال compte، ومشى ما بقى عاود صيفط، ما بقى عاود دار حتى شي حاجة، ما بقى. والاخوان الله يرحم الوالدين، هاد التصرفات راه يعني راه ماشي الشيامه الاخوان ديال الرجال. فكر مع راسك، فهمتي؟ الا غادي تدخل عند المولوع وتبيع وتشري معاه، صافي الا عجباتك المسالة واقتنعتي وعطيتيه الكلمة وفا بالكلمة ديالك. الا غدا غنصيفط لك، عاوتاني كيقول لك بنادم غدا غنصيفط لك، غدا حكا ما ساليتش، بعد غدا، فهمتي؟ ما يمكنش انت يعني واحد هضر معاك بطريقة يعني باينة فيه راجل بعقلو وكذا، وبعتي وشريتي معاه وصيفطتي ليه ال numéro د ال compte وكذا، ومن بعد تولي عاوتاني تبيعها من ورا ظهرو، ما غيعجبوش هو الحال. فالاخوان الله يرحم الوالدين، هذه النقطة صافي الا قاولتي بنادم وقلتي ليه غنشري من عندك، اخوان غيشري من عنده، لان راه فيها ضرر وفيها. واخا الحمد لله انا ما واقفش، يعني اللهم لك الحمد، انا راه عندي خدمتي يعني باش تنعيش وكل شيء، ولكن راه فاش كيقاولك بنادم وفاش كيقول لك بنادم صافي راه غنصيفط لك قدر الفلاني، راه كدير حسابك. ما يمكنش انت راه كاين النهار اللي كيتجمعوا عليك جوج ثلاثة بحال هكا، وقسما بالله الاخوان واحد النهار ثلاثة الناس الو صافي التليفون، غدا تا واحد ما عيط تا واحد. راه الاسلام راه هذه المسالة ديال العهد وفوا بالعهود راه هضر فيها بزاف الاخوان، وراه اثم. المهم بغيت ننبه الاخوان لهذه المسالة، الله يرحم الوالدين، وما نطولش عليكم، نخليكم تشوفوا البياس الاخر اللي تباع. بالنسبة للاخوان الفراخ، هاد ثلاثة البياسات راه تباعوا شحال هادي، راني تخلصت فيهم شحال هادي، راه تقريبا شي 10 ايام. المهم هادو ان شاء الله راه اليوم غادي نصيفطهم القنيطره. هادو راه ولاد الذكر ديالي تبارك الله ما شاء الله، هما فريكسات اللهم بارك. وهذا راه ولد الكوبله البيضاء، سبحان الله قاسوا ليا شوية ديال الجدري في النيف ديالو، عرفتي راه هاد الجدري راه واقيلا شي عام ما بقاش سبحان الله جاني في شي حمامه، سبحان الله. حتى لهاد البياسه هادي كمعلومه عاوتاني وكاستفاده، الجدري الا جاك في شي حمامه يا اما تخليه ما دير ليه حتى حاجة، يا اما تقشرو وتعصر عليه ودير عليه الملحة والحامض، صافي راه كيطفى كيموت. يعني تقشر هذاك الجدري من الجدر ديالو وتعصر عليه شوية ديال الحامض، نقطة ديال الحامض ولا جوج نقطات، ودير فوق شوية ديال الملحة، راه كيطفى صافي كيتحيد الراس. المهم انتم الاخوان هاد الثلاثة، وكاينين الاخوان هاد الجوج فريخات ديال الكاديطانو هاد الكحلين اللهم بارك، حتى هما راه تباعوا شحال هادي وبقاو عندي، غنصيفطهم لمراكش. وهاد الجوج ديال الزاجل انا عطيتهم ليه cadeau من عندي معاهم، هما جوج فريخات ديال الزاجل تبارك الله سبحان الله، شدتهم البداله كاع راه قدهم في العمر. المهم هانتوما جوج فريخات ديال الكاديطان. وراه باقي عندي شي فريكسات زوينين تبارك الله، راه غندير لهم حتى هما شي فيديو ان شاء الله بوحديتهم تشوفوهم. المهم هما هادو غيمشيو لمراكش ان شاء الله.